احنا اليوم في إطار لجنة البنية الأساسية والطاقة والمعادن والبيئة، بحضور السيدة الوزيرة المنتدبة المكلفة بالماء، كنناقش موضوع السياسة المائية بالمغرب. احنا تنعرف بأن المغرب أزمة الماء تنطلق من مجموعة من المعيقات اللي كتجلى أساسا في الجفاف والندى وإلى جانب الفيضانات. هذه كلها معيقات لحالة دون تنمية في مجموعة من المجالات. فهناك مجموعة من الإكراهات اللي المغرب رفع فيها تحدي منذ 1960 وإلى الآن، تتعلق بالضآلة ديال تعبئة المياه السطحية، تتعلق أيضا باستمرار نزوح الفرشة المائية ونضوبها، كذلك تتعلق أيضا بسوء الاستغلال ديال الماء وبتوحل السدود وبتطور استعمال الماء في المجال ليس الفلاحي فقط أو الماء الشرب فقط، وإنما حتى في المجال الصناعي. هناك مجموعة من العوامل اللي دفعت بتزايد الطلب على الماء، ولكن المطلوب الآن من الحكومة هو أنها تستمر في رفع التحدي اللي هو مرفوع كما قلت منذ سنة 1960، وتلقى إجابات واضحة ومنطقية لإنقاذ المغرب من المنحى السلبي الذي يسير فيه في إطار السياسة المائية. وأيضا نطالب أيضا بالتراجع عن القرار الذي يناقش الآن حول تخلي الحكومة على تسيير وتدبير السدود الصغرى، لأن هذا تملص من مسؤوليتها، حينما نجد بأنه في مخططاتها الآن تناقش على أن السدود الصغرى بعد إنجازها سيتم تفويتها إلى الشركاء من أجل استغلالها واستمرارية صيانتها وتدبيرها. هذا نسجل فيه تراجع صريح وخطير عن اختصاصات هذه الحكومة، لأن هي الأولى بتدبير القطاع المائي في البلاد، ولا يمكن أن نعهد بهذا التخصص إلى جهة غير متخصصة في هذا المجال. هو اللي لمسنا من خلال كلام السيدة الوزيرة هو أن كاين استمرار، وإن كانت مثلا سجل في ميزانية 2013 على أساس أنه تغيب السدود الكبرى إطلاقا ميزانية سنة 2013، ولكن بخصوص سنة 2014 تم برمجة السدود الكبرى. إذن هناك عودة إلى البرنامج المعتمد في إطار سياسة السدود الكبرى، يعني هناك استمرارية ديال العمل في هذا المجال. ولكن هناك إشكالات أخرى ينبغي على الحكومة أن تقف عندها، ما يتعلق هنا بالسدود الصغرى. لا يمكن أن نطلق برنامج دون أن نعي ما هي عواقبه. هذا هو المشروع، هذا هو المطروح. هناك أيضا مطلوب إجراء دراسات تقنية أولية، ومطلوب أيضا إجراء مسح هيدرولوجي للمغرب، ومطلوب أيضا التدخل من أجل على الأقل الاتجاه نحو توازن ولو نسبي في الاستفادة من المياه داخل هذا البلد، لأن هناك غياب توازن ناتج عن الطبيعة وعن تدبير الحكومة. بالنسبة للعرض اللي كنسمعوا ليه حاليا، هو اللي حظى فيه هو الفلاحة في شكلها الكبير، أما بالنسبة للفلاحة الصغار فحاضرين وبشكل بسيط فقط، لأنه حينما تتحدث سيد الوزير عن مشاريع فلاحية كبرى في إطار الشراكة ما بين القطاع الخاص والعام، تذكرنا بأسماء لمشاريع 3 كبرى على المستوى الوطني في البير الجديد وفي مناطق أخرى. هذا يعني أنه الفلاح الصغير ما حاضرش، وإن كان هو المطلوب، لأنه إلا جمعنا الفلاحة الصغار غادي نلقاو أكبر من هاد التدخلات الكبرى اللي كاينة، وبالتالي فالمطالب أنه هو اللي الحكومة غتمشي معهم في إطار إنجاح هذا التدبير ديال تحويل السقي التقليدي إلى السقي موضعي، وكذلك إنجاح سياسة ضخ المياه وخزانات المياه.
فالحكومة مطالبة بتدبير والتدخل في هذا الشأن.